بسم الله والصلاة والسلام على حبيب الله. السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. بما أنه قريب يدخل علينا الشهر الكريم، إن شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا، قلت ندير لكم هاد الوصفة اللي راح ديروا بها حالة في سهرتكم الرمضانية. flan القهوجي ولا flan العائلي، كل واحد كيفاش يسموه. درته لكم بطريقة سهلة اقتصادية، تتحضر في وقت قياسي وتقطع لكم كمية كبيرة. كنت شاركت معكم وصفة من قبل، حنحطها لكم أسفل الفيديو. بلا ما نطولوا نبداو بالمكونات، فرجة طيبة. على بركة الله، هنا نقصت عليكم هذه الخطوة لأنه كامل تعرفوها. جبت كاطو بالشوكولا، رحيته، ضفت عليه الزبدة تكون ذايبة حتى تحصلت على هذا القوام، يعني ما يجيش معجن بزاف وما يجيش ثاني يابس كيما كان. تقدروا تستعملوا اي كاطو كان عندكم. من بعد تحطوه في السنيوه، تسقموا السطح تاعو وتخلوه يبرد في جهة. من جهة عندي لتر تاع الحليب، راح نضيف عليها كيس من flan بذوق البنان، تقدروا تستعملوا ذوق الكراميل. وزن الكيس 50 غرام. كنت شاركت معكم الوصفة بالكراميل، تلقاوها في صندوق الوصف. نضيف 4 مغارف من النشا ولا المايزينا، تكون مغربله ويكونوا معمرين، يعني ماشي bombés بصح يكونوا معمرين. من بعد نضيف 4 مغارف من السكر، تقدروا تستعملوا 4، تقدروا تستعملوا قل، يعني كي ديروا 3 مغارف تحركوا ومن بعد تبداو تذوقوا الى تزيدوا ولا تخلوها كيما راهي، لانه ال flan ثاني فيها السكر. نزيدوا l'arôme تاع البنان، نحركوا كلش مع بعض، نحطوهم فوق النار ونبقاو نحركوا بدون توقف حتى نتحصلوا على هذا القوام اللي راكم تشوفوا فيه. نحوه من فوق النار ونفرغوه فوق الكاطو اللي خليناه برد. تقدروا تخبطوا شوية ولا تحركوا شوية هاد السنيوه باش يخرج كامل الهواء اللي فيها. من بعد نخلوه يبرد ونزينوه. هذا هو البلاطو تاعنا بعد ما برد، كما راكم تشوفوا ما تشقق ما والو، جا ما شاء الله. هنا راح نزينو بالكراميل اللي كنت حضرته معاكم من قبل، حنخلي لكم الوصفة اسفل الفيديو. راح نمشيه بهذه الطريقة، والتزيين يبقى اختياري وحسب الرغبة، تقدروا تخلوه كيما راهو، كيما تقدروا تزينوه بالمكسرات ولا واش كان عندكم ديروه من الفوق. راح نقسمو، شوفوا كيفاش يتقسم بكل سهولة، صدقوني يجي ترعد ويجي بنين خفيف. الوصفة تستحق أنكم تجربوها وتتمتعوا بمذاقها. الشكل يعبر على نفسه، وهذا ال flan يعوم في الكراميل كما راكم تشوفوا. هاد الوصفة تاع الكراميل تقدروا تخلوه فوق النار يزيد يشد روحو شوية، الا حبيتوه يجيكم فوق ال flan برك. انا حبيته يجيني هكذا سايح شوية، خليته بهذا القوام. مازال بزاف وصفات يستناو فيكم، ما عليكم غير تابونيو في la chaîne، تبارطاجيو الفيديو باش يوصلكم كل ما هو جديد ومفيد، وباش يبان الفيديو في محرك البحث. ما بقى لي غير نقول لكم شكرا على المشاهدة، نتلاقاو في فيديو قادم والسلام عليكم.